اعزائي المخجلين وحلقه جديدة. واليوم يا جماعة راح نلعب لعبه بفكره مختلفة، بس لا تنسون زر ال like والاشتراك معنا في القناة. فكرة اللعبة مثل صوره المقطع ببساطة. ندخل هني، الفكرة انه راح يكون في عندنا وجه انسان راح يطول بالطريقة هذه. خلينا الحين نكتشف مع بعض الاسلوب. طبعا كل ما ضغط لا لا لا، شوف الفكرة. Oh my God، الفكرة وما فيها انه راح يطول وجهه وراح ينط بالطريقة اللي مقابل فيها، وما ادري شلون اشرح لكم، المكان اللي مقابل فيه وجهه راح ينط فيه. فهمتوا يا جماعة؟ هاي الفكرة. فاذا الحين خلصنا اول level من اللعبة، الحين راح نروح للل level اللي بعده. الفكرة جدا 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 غريبة، بس في النهاية المهم انه يطلعون فكرة حلوة. فيلا بسم الله الرحمن الرحيم. لازم يكون تدحرج على فوق. شوفوا اذا تدحرج على فوق راح نروح فوق. شوف ركزوا على السهم، ركزوا على السهم. لا لا، شوفوا اقدر ترجع. خلنا نضغط عليهم. شوفوا رجعت للخلف. إذا حبيت إن أرجع للخلف يمديني أرجع للخلف، يمديني. ولا صعبة، صعبة صعبة. أبى أرجع للخلف. ليش؟ أبى أرجع للخلف لأن في ورا عملة نسيتها. تدري خلنا نكمل، خلاص خلنا نكمل، خلنا نكمل، خلنا نكمل لأن فعليا الرجوع صعب. خلاص إني أمشي طبيعي. خلنا نشوف. ما يمدي تمشي طبيعي. لا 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 لا، يا روح يا حبيبي كمل طريقك بس. خلصنا. يلا هني النهاية، وهني راح يكون عندنا الحركة هذه. غلطان غلطان غلطان. المفروض ان نمشي بشكل افضل من الطريقة اللي انا مشيت فيها. ما عليه ما عليه ما عليه. اللي بعده، اللي بعده هني نطيح هذه ونمشي طبيعي. تالي تالي نطيت بطريقة خلتني ما اقدر اخذ ولا واحدة منهم. Okay زين كمل، بس خليك هني، خليك هني. ما له داعي يا زين، والله اللي قاعد اسويه ما له داعي. انتظر انتظر، خلاص انتظر شوي. زين وضيعت الفلوس لاني استعجلت. لا okay، خمسة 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 مو مشكلة. خمسة. حصلنا وجه جديد راح نقدر نستخدمه حاليا، الوجه هذا. اوه صرخة ثانية. صرخة ثانية حلو. كفو. ضيعت الفلوس بسبب رجعت لهم، رجعت لهم. لازم ما استخدم، لازم ما استخدم الحركة هذه في بأي سبب. لا على تحت، لازم اركز على الجهة حقت الراس فوق ولا تحت. ما عليه ما عليه ما عليه ما عليه، لكن استمتعنا بال level هذا. في عندنا هني دوامة الحظ، ممكن نحصل وجه. اوه حصلنا وجه الحبار. Use it، use it مو مشكلة، use it. Okay الحين راح نستخدم هذا. صرخته غير، هذا صرخته غير. كان ممكن بعد نحصل وجه بوبي هاقي واقي، كان ممكن نحصل وجهه. ايوه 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 ايوه. شوف صاروخ، كنت صاروخ. زين يعني اقدر اجلس هني وما اخلص. ايه لا أربعة يا ليل. اوه اذا كملت هنا بحصل وجه هاقي واقي. زين انتظر لا تسوي ولا شيء. ايه شوي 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 شوي، ما عليه ما عليه ما عليه ما عليه، شوي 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 شوي، على راحة على راحة. ايه لا what. اوه يا حبيبي لا تقعد تطردني ثواني. زين مشت صح، مشت صح. الهبوط افضل وانا ماسك oh my God، افضل بكثير لما تمسك الزر. ما عليه ما عليه، جايين لها قواقي، جايين لها قواقي. ثواني ثواني، اقدر اوقف اي وقت ابي. الحين ايه ايه ايه، انتبه. لا لا لف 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 لف، يلا طيرني فوق، طيرني فوق. يا اخي كيف؟ غلطان. ايوه ايوه صح صح. الحين هني تجي. استخدم قدرتك هذه. حلوة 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 حلوة. قربنا نجيب هاجي واجي. هو هدفي حاليا في اللعبة خلاص. ان شاء الله ما يقول يوه لازم اعلان عشان تاخذه. زين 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 حلو. ما يحتاج النط الحين، يحتاج النط الحين، يحتاج النط. يلا استخدم قدرتك هذه. لا لا، في اشياء ما اخذناها كان ممكن نحن ناخذها. اذا حصلناه مثل ما توقعت بالضبط. تبي تروح تشوف اعلان يا ليل. زين ارجع ارجع ارجع، دقيقة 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 دقيقة، راحة على راحة. كفو، وعدينا عدينا عدينا عدينا، يا سلام. الحين هني هني ايه 5. جمعت عدد كبير وايضا حصلت 5 في نفس الوقت. هل في دوامة عندي؟ عندي اتوقع دوامة. لف يا رب يا رب يا رب يا رب، هاقي واقي يا رب، هاقي واقي. فرق واحدة، فرق واحدة كان يمديني. يلا الثانية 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 الثانية، يا رب هاقي واقي. لا عال please. يلا باقي عندي لفتين، اللفة اللي بعدها، اللفة اللي بعدها، اللفة اللي بعدها. وقف وقف. لا والله العظيم استهبال، قسم بالله استهبال يا جماعة. اللي بعده آخر واحدة. دائما فرق واحد، دائما فرق واحد، ما يبون يعطوني اياه. okay عندي اخر لفه، اخر هي اخر لفه فعليا. لا هالمرة فعليا بعيد وعطوني اقل شيء ممكن. انزين بالفلوس انا وش اقدر اشتري؟ الفلوس وش تقدر تخليني اشتري؟ سكنات؟ اوه nice، اني lucky. ما حصلت، ما حصلت، بس عندي فلوس عشان اشتري. خلينا نشوف وش راح يطلع لي. بسم الله. What. زين عندي بعد واحدة ثانية، خلينا نشوف وش راح يطلع لي. حرامي، يلا استخدم الحرامي مو مشكلة. ليش صرختها بهالطريقة؟ ليش صرخة الحرامي غريبة؟ زين يلا نط. لا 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 ركز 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 ركز، ما عليه، خله خله خل كل شيء يمشي. ايه ايه حلو حلو. الحين فلوس، ما اخذت الفلوس. What؟ هي خلفية بس، على بالي راح ناخذ الفلوس. Okay حلو. شنو هذا؟ زين حلو. كفو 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 كفو. جمعنا فلوس طيبة، جمعنا فلوس طيبة. روح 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 عالي، روح روح روح، كمل. يا سلام، عطى صرخة. Nice. يلا اثنين اثنين مو سيء. واتوقع مع كل level نقدر الحين نلف. بسم الله يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب. يا ليل، ليش ما قاعدين تعطوني شيء زين؟ اعطوني الشيء اللي ابيه. وقف. اي دائما الحركة هذه، دائما الحركة هذه، دائما يقول لك لا ما يصير، ما لك شيء. زين اي okay ماشيين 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 ماشي. لا توقف، كمل طريقك كمل طريقك. كفو، اقوى صرخة في العالم، اقوى صرخة في العالم. حسافة ولا مرة اخذناهم كامل، ولا مرة. يلا نروح لاخر level عندنا. لا اخر level عندنا، اخر level. ها شنو؟ عديت المهم، عديت المهم. اللي بعده، اللي بعده. اوه اوه ايوه nice. يلا خلاص. انزين. باقي ثنتين بس، كل واحدة ابعد من الثانية. كان باقي ثنتين. يلا يلا ما عليه. فتحنا skin البقرة هذه، وفي نفس الوقت هني خلونا نلف. يعني يمكن، يا الله ليش ما يعطوني هذا؟ يلا مرة ثانية. قهر والله يا جماعة، ما اعطوني شيء اللي ابيه. اتمنى عجبكم المقطع، اضغطوا زر like واشتركوا بالقناة، ونشوفكم على خير ان شاء الله في مقاطع اخرى من اللعبة هاي وايضا العاب ثانية. مع السلامة. ال like امره مهم، طقه ولا تهتم، انضم لجيشنا الخرافي اللي يقال عنه فخم، يسيطر على هذا جيشنا يا عم، والاسياد اسطورة تتناقل على كل فم. باشتراكك تنضم وهذه اسهل وسيلة، قناة للصغار والكبار وتعتبر جميلة، تقدر تشترك في لحظة تراهي ما هي حيلة.